والله الذي لا اله غيره حصل، ولكن قلوب يقين وادعوا وهتدعوا لي واتحققت لي. مش هقول لكم تجربه لان انا ما بجربش مع ربنا سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمه الله، الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. يا صباح السعاده، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اتم الصحه والعافيه. الفيديو اللي فات انا قلت لكم عن دعاء سحر في الاستجابه، دعاء كتير من الناس ما تعرفوش. هو دعاء مأثور في السنه النبويه ولكن بيغفل عنه كتير من الناس، مش واخدين بالها منه، ما بتقولهوش، مش كتير بينصحوا الناس بيه، مش متداول. ربنا سبحانه وتعالى من عليا بيه، وعايزه اقول لكم الدعاء ده انا شفت من وراه خير كتير جدا جدا واتحققت لي. مش هقول لكم تجربه لان انا ما بجربش مع ربنا سبحانه وتعالى، انا موقنه تمام اليقين لما بدعي ربنا سبحانه وتعالى بيستجيب لي. الدعاء ده حصل معايا الاجابه منه مره 2 3 و4 والله الذي لا اله غيره حصل. حطوا لايك للفيديو عشان اللايك هو اللي بيرفع الفيديو، فالفايده تعم باذن الله ويوصل عدد كبير من الناس. وتنزلوا تصلوا على النبي صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم في الكومنتات. الدعاء هو تعاري من الليل. ايه دعاء التعاري من الليل؟ بنكون نايمين وبنصحى من النوم فجاه، بنلاقي نفسنا قلقنا، بنلاقي نفسنا بنتقلب من الجنب ده للجنب ده، بس بيبقى عندنا سنه من الانتباه، يعني بنبقى واعيين شويه. الدعاء ده تقولوه او انتبهنا لحظه قلقنا كده من نومنا لسبب ما وبعدين هنرجع تاني ننام. اوعوا تناموا، اقول لكم على حاجه، انتوا رجعوا ناموا تاني مفيش مشكله، بس قولوا الدعاء الصغنطوط ده كبير وعظيم عند رب العالمين. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله، لا اله الا الله والله اكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في صحيح البخاري، حديث صحيح. وبعدين بعد ما نقول الدعاء ده، لو الواحد قال اللهم اغفر لي، ربنا سبحانه وتعالى هيستجيب له. ودعا باللي نفسه فيه، ربنا سبحانه وتعالى هيستجيب له. كمان لو توضى وصلى الصلاة بتاعته هتقبل يقينا، خلاص مش هترد. لان ساعات ممكن الانسان صلاته ترد، يكون بيصلي ومش بيصلي بقلبه مثلا، او ممكن صلاته سبحان الله الصلاه دي دايما يعني بنسال ربنا سبحانه وتعالى القبول. فدول 3 حاجات النبي صلى الله عليه وسلم وعدنا بيهم. حاجه لو قال اللهم اغفر لي غفر الله له، حب ان هو يدعي بقى، وده ذكاء بقى ان انت تنتهز فرصه للدعاء، هتقول بكل اللي نفسك فيه وتدعيه، اي حاجه نفسكم فيها وتدعوا. تالت حاجه لو عايزين تصلوا ركعتين مثلا قضاء حاجه وركعتين لله، تصلوا ركعتين قيام ليل، الصلاه باذن الله هتقبل ولا ترد. مش هقول لكم جربوا لان مفيش تجربه مع رب العالمين، ولكن قلوب يقين وادعوا وهتدعوا لي. وبس ده كان فيديو النهارده، ان شاء الله اشوفكم في الفيديوهات اللي جايه على خير، واسيبكم في رعايه الله ومع السلامه.